تسمي لا يمين ولا يسار ولا تضرب على فخذك ولا تضرب على يديك. إذا كنت هكذا تنزل يديك وتدخل مع الإمام في صلاتك تستوي معه. فإذا كنت ساجدا وأردت أن تقطع الصلاة تقطع الصلاة بالنية فقط. وإذا كنت راكعا وقمت للركوع تقطع صلاتك بالنية فقط. هذا هو الصحيح في المسألة. أما بعض الناس أن يسلم يمينا أو يسارا هذا ليس بصحيح، ليس بصحيح في هذه المسألة. نسأل الله عز وجل أن يفقهني وإياكم بالدين، أن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، بالمعروف آمرين وعن المنكر ناهين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، كما أسأله وهو الكريم أن يتقبل من الحجيج حجهم، وأن يحفظهم بحفظه، وأن يكلأهم برعايته حتى يعودوا إلى أهلهم سالمين غانمين